كل واحدة تجي الواحد تحكي له حكاية. ليه اربع نساء من النساء تجي كل واحد تمتم له حكاية بالعاني باش ندوروا على بعضنا. احنا قدراتنا كلهم ما يعرضوا لهم ميليشيات. تجي كل قبيلة تمتم الواحد غاديك سمعتها تعمل له درا شنو توا جات تمتم لي ليا مازالوا يدوروا كي الحنوش. ليه وانا خضر هذوما مش لاعب. هاي جالس تصور معايا فك هاي تصور معايا. لطفي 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 message ك للشعب. لازمنا on soutient الناس هذوما الاخر رمق. خاطر ال seul hommage كي نعطيو للناس هذوما اللي جابونا الحرية هما نقلعوا الغنوشي. هيا هكا هو. علاش ما يتقلعش؟ علاش شادد صحيح؟ كان دي الكل الكل. معناها هذاك تعرف معناها ما يتقلعش الغنوشي، معناها راهو في الاخر نحن نحكموا مش الشعب. نحن نحبوا الشعب يحكم. الشعب يحكم، الشعب جاب الثورة، الشعب يحكم اخر وقت. هاي ناس.